السلام عليكم. أبسطها لك تعود إليكم. سنة 1945 الكولونيل صامويل مارشال رجع لبيته كواحد من ملايين الأمريكان اللي خدموا في الحرب العالمية الثانية، وبما إنه كان نائب مؤرخ المسرح الأوروبي ده اداله فرصة كبيرة إنه يقدر يتكلم مع عدد كبير جدا من الجنود. وفي خلال شهور ابتدى صامويل مارشال يكتب الكتاب اللي خلاه واحد من أشهر المؤرخين العسكريين في أمريكا، كتاب Man Against Fire. في الكتاب ده صامويل مارشال اتكلم عن ظاهرة هو لاحظها خلال الحرب قلبت الدنيا ومحدش كان اتكلم عليها قبل كده. الظاهرة دي بتقول إن على الأقل 3 من كل 4 جنود في الجيش الأمريكي، يعني 75% من الجنود، ما ضربوش النار على العدو بتاعهم ابدا حتى لو كانوا معرضين للخطر. ومن ساعتها وصامويل مارشال اتشهر كمؤرخ عسكري له احترامه، لانه قدر يقتحم موضوع خطير جدا وحساس بالنسبه للجيش الامريكي. ورغم ان في عدد من الناس كانت حاسه بوجود المشكله دي من قبله، الا ان مفيش اي حد كان ناقشها ووثقها قبل كده. واتسمت نسبه الجنود اللي بترفض تضرب نار على العدو بتاعها بالريشيو اوف فاير، او معدل مارشال لاطلاق النار. مارشال حاول يدور على الاسباب والدوافع اللي بتخلي الجنود ما يستخدموش السلاح بتاعهم، وكان من اهم الاسباب اللي استنتجها ان العدد الاقل من الجنود هو اللي بيشيل المعركه، واغلبيه الجنود بتعتمد ان في حد هيقوم بالمهمه دي مكانهم، فبيحطوا سلامتهم الشخصيه كاولويه رقم 1 بالنسبه لهم. وده بيخليهم يتجنبوا ان هم يخشوا في اشتباك مع العدو بتاعهم او يضربوا النار عليه باي شكل من الاشكال. من الاسباب المهمه برضو ان في نسبه مش قليله من الجنود كان عندها حاجه اسمها fear of aggression، او الخوف من استخدام العنف، وكانوا بيختاروا ان هم ما يضربوش النار حتى لو تعرضوا للخطر. وده اللي خلى مارشال يفكر في حلول للأسباب دي ويقدم مقترحاته للجيش الأمريكي عشان يزود من نسبة الناس اللي بتضرب النار على العدو في الحرب. طبعا الكلام ده أثار جدل كبير جدا في الجيش، ما بين ناس اقتنعت بالكلام بتاع مارشال وحست إنه لغز أو مشكلة حقيقية المفروض إن هم يواجهوها، وما بين ناس تانيين شافوا إن ده اتهام صريح من مارشال ان هم ما ادوش الدور اللي عليهم في الحرب، وانه بيشكك في ادائهم وقدراتهم العسكريه والقتاليه. وابتدوا يرفضوا كلامه ويشككوا في النسب اللي هو اتكلم عنها، ويتهموه انه فبرك القصه دي كلها عشان بس يتشهر. لكن مارشال من ناحيته كان بيقول ان الاقتراحات اللي هو قدمها الجيش فعلا اخذ بيها ودخلها في التدريبات بتاعته، وان ده اللي خلى نسبه الناس اللي بتضرب النار تزيد من 25% بس في الحرب العالميه الثانيه عشان توصل لنسبه 55% في حرب كوريا. لكن القصه بتاعت مارشال مش بس بتثير الجدل على الادله اللي هو استخدمها او النسب اللي هو اتكلم عليها، القصه بشكل عام بتدينا صوره عن حاجه محدش يقدر يختلف عليها، وهي ان تصرفاتنا واخلاقنا مختلفه تماما عن بعض، وما احناش اسطمبه واحده بتتصرف بنفس الشكل لما بتتحط في نفس الظروف. وده اللي بيقول ان كل واحد فينا بيختار تصرفاته، ومعنى ان احنا بنقدر نختار يبقى احنا عندنا حريه اراده وعندنا وعي بيخلينا نفهم الدنيا من حوالينا ونقدر نفاضل ما بين الاختيارات اللي موجوده قدامنا. وده بيفتح الجدل في موضوع اكبر اللي هو ايه مصدر الوعي وحريه الاراده دي. الناس اللي بتؤمن ان مفيش اي حاجه غير الماده بتفسر تصرفاتنا ان هي مجرد نتيجه قوانين فيزيائيه او شويه تفاعلات كيميائيه بتحصل في المخ، وهي اللي بتحدد افعالنا، واحنا ملناش اي دور في اختيارنا. يعني من الاخر انت مش انت وانت بتختار. لكن احنا بنرد عليهم ونقول لهم لا، اثبت ان انا مش انا. احنا تصورنا عن الوعي والاراده والاخلاق كمان ان هي مش مكونات ماديه، وان احنا مش مجبرين نتصرف زي الماده بناء على شويه تفاعلات كيميائيه، انما لينا الوعي والاراده وحريه الاختيار اللي بتخلينا نختار افعالنا بشكل مستقل تماما عن انها تكون مجرد شويه عمليات بتحصل في المخ. احنا كنا اتكلمنا قبل كده عن موضوع حريه الاراده والاختيار في حلقه مخير ام مسير، هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في الديسكريبشن. لكن النهارده يمكن هنناقش الموضوع من زاويه تانية، وهي الزاويه بتاعه التجارب العلميه. هل التجارب العلميه واقفه في صف ان مفيش حاجه اسمها وعي واراده، وان ده مجرد وهم احنا متخيله، ولا فعلا تصرفاتنا نتيجه حاجه مش ماديه بتخلينا نقدر نختار بنفسنا اللي احنا عايزينه؟ طيب، أول تجربة هنتكلم عنها النهاردة هي التجربة بتاعت جراح المخ والأعصاب الكندي ويلدر بينفيلد. بينفيلد قال لك إيه بقى؟ قال لك لو عايزين نعرف تصرفاتنا دي نابعة مننا إحنا ومن إرادتنا واختيارنا والوعي بتاعنا، ولا مجرد نتيجة الكيمياء والكهرباء بتاعت المخ، إحنا هنعمل تجربة. التجربة دي إن إحنا هنجيب مجموعة من المرضى، ووقت التجربة هنديهم بنج موضعي مش بنج كلي، بحيث المريض يبقى صاحي ومجمع اللي بيحصل وقت التجربة. وبعدين هنعمل إثارة لمراكز معينة
معينه في المخ من خلال ان احنا نعرضها لاشارات كهربيه، وحسب المركز اللي احنا عرضناه للكهرباء المفروض ان في عضو من الاعضاء بتاعه الجسم هيتحرك. وهنا بقى مربط الفرس. والله لو احنا تصرفاتنا نتيجه الكيمياء والكهرباء بتاعه المخ بس، يبقى المفروض المريض اللي اتعرض للكهرباء وهي اللي خلت جسمه يتحرك مش هيحس ان ده حصل غصب عنه، وهيفتكر ان هو اللي اختار انه يتحرك بنفسه. وده هيبقى معناه ان مفيش حاجه اسمها ولا وعي ولا إرادة، وإننا بنتصرف بس نتيجة التفاعلات اللي بتحصل في المخ، وبعدين بنفتكر إن إحنا اللي اخترنا التصرفات دي. ولو المريض حس إن الحركة بتاعت جسمه بعد ما تعرض للإشارة الكهربية مش منه، أو إن مش هو اللي اختار إنه يتحرك، أو إنه مش قادر يعمل كنترول على حركة جسمه، يبقى ده معناه إن الوعي والإدراك وحرية الإرادة حاجة والتفاعلات اللي في المخ حاجة تانية. وساعتها تبقى تصرفاتنا مش مجرد حركات فيزيائية أو كيميائية، إنما نتيجة حاجة مش مادية بتخلينا نقدر نختار. إيه بقى اللي حصل في التجربة؟ اللي حصل إن المرضى بتوع بينفيلد قدروا يحسوا بإن حركة جسمهم دي بتحصل بشكل لا إرادي منهم، وإن مش هم اللي اختاروا يتصرفوا بالشكل ده. ولما كان بينفيلد بيسأل حد فيهم هل هو اللي اختار يحرك جسمه بشكل واعي ولا لأ، كان المريض بيرد عليه ويقول له إنه ما اختارش إنه يتحرك، وإن بينفيلد هو اللي عمل كده. وده اللي خلى بينفيلد بعد دراسة لمدة 30 سنة لموضوع الوعي، وبعد ما كان بيدافع عن نظرية إن العقل هو مجرد المخ، يبقى مؤمن philosophical dualism، وهي ان الوعي والادراك مش مجرد المخ والتفاعلات اللي بتحصل فيه، وان مفيش منطقه في السيريبرال كورتكس او القشره الدماغيه ممكن لما احفزها بالكهرباء اخلي الشخص ده يؤمن بحاجات معينه او ياخد قرارات معينه. الملاحظه الثانيه اللي لاحظها بينفيلد واللي اتكلم عنها مايكل اجنور استاذ المخ والاعصاب في كلمته في افتتاح مركز والتر برادلي للذكاء الطبيعي والصناعي سنه 2018، انه اذا كان العقل والوعي والفكر هو مجرد المخ وعملياته الكيميائيه والكهربيه، واذا كان مرض زي الصرع عباره عن خلل في الاشارات الكهربيه اللي موجوده في المخ، فليه زي ما بنشوف ناس بيجي لها نوبات صرع وجسمها كله بيتشنج، ما بنشوفش ناس بيجي لها نوبات صرع فكري مثلا؟ طول عمرنا بنشوف الشخص اللي بيجيله صرع بيبتدي يتحرك حركات لا إرادية، أو يشم حاجات معينة أو يشوف حاجات مش طبيعية، لكن عمر ما في حد في نوبة صرع قاعد يحل مشكلة فكرية أو حسابية مثلا، أو قاعد يتأمل في العدل والعلوم الطبيعية. والسؤال هنا بقى، إذا كان المخ هو الوحيد المسؤول عن عملية الوعي والوظائف الفكرية بشكل كيميائي بحت، ليه النوبات دي مفيش مرة بتخليك بدل ما جسمك يقعد يتشنج ويتحرك انك تفكر مثلا في عملية معقدة او يبقى ليها اي خواطر فكرية مثلا؟ وكانت الاجابة اللي وصلها بينفيلد ان عملية الوعي والارادة مش في المخ، وانها مش مجرد عملية مادية. اي نعم المخ وسيط فيها بس مش هو اللي انشأها، والا كان يبقى معناه انه نفس الشخص لو بقى عنده مخين لسبب او لاخر يبقى عنده وعيين او ارادتين. لا معلش ثانيه واحده، هو ينفع يكون نفس الشخص عنده مخين منفصلين عن بعض اصلا؟ ده بقى اللي هيخلينا نتكلم عن واحده من اشهر التجارب العلميه اللي خدت في الاخر جائزه نوبل في الطب. التجربه اللي هنتكلم عليها هي مجموعه تجارب مش تجربه واحده، وهي برضو مرتبطه بمرض الصرع. عملها روجر سبيري على مجموعه من القطط والقرود وعلى الانسان كمان، عشان يقدر يعرف الفرق ما بين الوظائف بتاعه الفصين بتوع المخ، واللي اتسمت بعد كده split brain experiments. التجارب دي استمرت في فترة الخمسينات والستينات، والنتائج اللي وصل لها سبيري في الآخر خلته ياخد جائزة نوبل في الفسيولوجي سنة 81. طيب القصة ابتدت ازاي؟ المعروف ان المخ بيتكون من فصين، والفصين دول مرتبطين ببعض عن طريق حزمه من الالياف العصبيه اللي اسمها الكوربس كالوزم. طيب الكوربس كالوزم ده بقى بيوصل الفصين دول ببعض ازاي؟ ببساطه هو بيوصل الاشارات الكهربيه اللي بتبقى في فص منهم للناحيه الثانيه، وده اللي بيخلي اي معلومه وصلت لفص من الفصين بتوع المخ تتنقل للفص الثاني. طيب عمك سبيري بقى عمل ايه؟ قال لك مشكله الصرع انه عباره عن لخبطه في الاشارات الكهربيه اللي في المخ، وفي انواع من الصرع بتبدا في فص واحد بس وبعدين تتنقل للفص الثاني. يبقى نعمل ايه؟ لا ما تقوليش انك عايز تقطع الكالوزم ده. هو ده بالظبط اللي فكر فيه سبيري. قال لك لو احنا قطعنا التواصل اللي ما بين الفص اليمين والشمال، الاشارات الكهربيه مش هتتنقل من هنا لهنا، وده ممكن نستخدمه كعلاج عشان الصرع. طبعا سبيري ما طبقش الكلام ده على الانسان على طول، انما ابتدى يعمل تجارب على القطط وبعدين القرود عشان يشوف ايه اللي هيحصل لما يفصل الفصين بتوع المخ عن بعض. واللي اكتشفوا من التجارب بتاعته اننا لما بنقطع الكوربس كالوزم الفصين دول بينفصلوا عن بعض تماما، وبيبقوا كأنهم مخين مستقلين عن بعض، مش مخ واحد. الكلام ده ظهر في القطط وفي القرود، ولما الكلام ده اتطبق على البشر في المرضى اللي كانوا بيعانوا من الصرع، عملية القطع بتاعة الكوربس كالوزم نجحت فعلا انها تعالج مشكلة الصرع اللي كان بيتنقل من
فص للتاني، لكن برضو اي تواصل تاني كان ما بين الفص اليمين والشمال اتقطع، وبقى الفصين دول منفصلين عن بعض تماما، كأن الشخص ده بقى عنده مخين منفصلين عن بعض فعلا. لا بقى معلش ثواني بقى، وانت شعرفك اصلا ان هم بقوا مخين منفصلين عن بعض مش مخ واحد بس؟ برافو عليك، سقفوا له يا جماعه. احنا عارفين كلنا ان الفص اليمين من المخ مسؤول عن الناحيه الشمال من الجسم، والفص الشمال مسؤول عن الناحيه اليمين، تمام؟ ده معناه انك لو شفت حاجه بعينك اليمين صورتها هتترسم في الفص الشمال من المخ، ولو شفت حاجه بعينك الشمال صورتها هتترسم في الفص اليمين من المخ. معايا لحد هنا؟ هقول لك بقى على معلومه كمان كده قبل ما نخش على ايه التقيل، ان المركز المسؤول عن الكلام في المخ موجود في الفص الشمال بس. خلاص كده ركز معايا بقى عشان الحته اللي جايه مهمه جدا. سبيري عمل ايه بقى؟ سبيري قام جايب المرضى اللي قطعوا الكوربس كالوزم وعرض لهم صور او كلمات معينه، وطلب منهم ان هم يقولوا هم شايفين ايه، بس مره خلاهم يشوفوا الصور بعينهم اليمين بس، ومره تانية يشوفوا الصور بعينهم الشمال بس. وهنا كانت المفاجأة. بالنسبة للصور اللي شافوها بعينهم اليمين ما كانش فيها أي مشكلة إن هم يقولوا اسم الحاجة اللي هم شافوها، لكن لما كانوا بيشوفوا صور بعينهم الشمال وكان بيطلب منهم بعد كده يقولوا اسم الحاجة اللي شافوها ما كانوش بيقدروا ينطقوا، لكن كانوا بيقدروا يعبروا عن اللي هم شافوه من خلال إن هم يرسموا الحاجة اللي هم شافوها بايدهم الشمال. طب اشمعنى؟ يعني ليه ده كان بيحصل؟ لان الصور اللي شافوها بالعين اليمين صورتها هتظهر في الفص الشمال اللي هو نفس الفص اللي فيه المركز المسؤول عن الكلام، وعشان كده كانوا بيقدروا يتكلموا ويقولوا اسم الحاجه اللي هم شافوها بعينهم اليمين. لكن بالنسبه للصور اللي شافوها بعينهم الشمال الصوره بتاعتها كانت بتترسم في الفص اليمين من المخ اللي هو مفهوش مركز مسؤول عن الكلام. ونظرا لان الفصين دول دلوقتي بقوا منفصلين عن بعض تماما، وكأن ده مخ وده مخ تاني خالص، المريض ما كانش بيقدر يتكلم ويقول اسم الصورة، لكن كان بيقدر يعبر عنها من خلال الرسم بالإيد الشمال اللي هي برضو مسؤولة من الفص اليمين من المخ اللي هو نفس الفص اللي اتكونت فيه الصورة. وده اللي خلى سبيري يقول إن الفصين دول بقوا منفصلين تماما عن بعض. لكن على الرغم إن الانفصال ده أدى الانفصال في شوية من الوظائف بتاعة المخ زي ما احنا شفنا كده، إلا إن المرضى دول كانوا عايشين حياتهم بشكل طبيعي جدا زي أي إنسان تاني. المريض مازال شخص واحد، ما عندهوش مثلا عقلين أو إرادتين أو شخصيتين. إحساس الشخص بنفسه لسه إن هو نفس الإنسان اللي عنده شخصية واحدة، رغم إن مخه بقى مقسوم لنصين، وده عمره ما كان هيحصل لو الإرادة والوعي والعقل حاجات مادية بس نتيجة كهرباء أو كيمياء المخ. وده بيقول لنا إن الفرق ما بين الوعي أو العقل والمخ عامل زي الفرق ما بين نطق الكلمة ومعنى الكلمة. النطق هو اللي ممكن نحكم عليه إنه عملية ميكانيكية أو مادية نتيجة حركة الهواء بقى اللي بيخرج من الحنجرة على شكل موجات، وبعدين اللسان بيشكله بحيث يبقى حروف وكلمات، فهنا العملية كلها عبارة عن فيزياء. لكن المعنى بتاع الكلام اللي اتقال نفسه ملوش أي دعوة بالفيزياء تماما، لأن نفس الآلية بتاعت النطق ممكن تنتج كلمات بتعبر عن الحب، وهي نفسها ممكن تنتج كلمات بتعبر عن الحرب. فالمعنى بتاع الكلام ده حاجة مش مادية ولا فيزيائية، وده بيقول لنا ان المادة مش كل حاجة، وان الحاجات اللي مش مادية اللي زي الوعي وحرية الإرادة لا يمكن تكون نتيجة المادة، ولازم يكون في سبب مش مادي ورا وجودها. ده بالعكس، لو العقل نتيجة المادة بس وتشكل بشكل عشوائي من غير ما يبقى فيه أي ذكاء أعلى منه بيوجهه وهو اللي أوجده، يبقى ازاي نثق في العقل ده أصلا إذا كان اتكون كده بمحض الصدفة؟ تخيل لو عندك كمبيوتر كده متبرمج بشكل عشوائي، هل هتقدر تعتمد عليه او تعمل عليه الحسابات بتاعتك؟ فعشان كده اللي بينكر وجود العقل وبيقول انه مجرد عمليه ماديه ده بيخلينا نشك في قدراته العقليه اللي اتكونت بالصدفه حسب وجهه نظره، وده يخلينا ما يبقاش عندنا اي سبب ان احنا نصدق كلامه بان الوعي والعقل مجرد ماده واننا ما عندناش حريه اراده. وعشان كده برضو فرانكلين هارولد قال في كتابه The Way of the Cell إن الفكر المادي فشل في تفسير الظواهر الأساسية في الكون اللي هي زي وجود الكون ووجود الحياة والعقل، وإننا لازم نبص للحاجات دي باعتبار إن هي نتيجة سبب مش مادي. بس خلي بالك أنت مش بتقول كل حاجة، أنا سمعت إن في تجربة بتثبت عكس اللي أنت بتقوله ده، اسمها تجربة ليبت، مش كده؟ طب بص يا سيدي، هي التجربة مش بتقول عكس اللي أنا بقوله ولا حاجة، وخلينا أشرح لك الموضوع بسرعة عشان نفهم التجربة. فاللي عمله ليبت إنه حاول يلاحظ النشاط بتاع المخ قبل ما الجسم يعمل اي حركه اراديه، ولقى ان قبل وقت صغير جدا من حركه الجسم بتظهر الكتروفيسيولوجيكال ساين او اشاره في المخ. طب وبعدين ايه اللي حصل بعد كده في التجربه؟ مفيش وبعدين، هي التجربه خلصت لحد هنا، وهي دي كل حاجه لاحظوها في التجربه على فكره. لكن ليبت ما اكتفاش بالملاحظه دي وحب يجود من عنده كده وعمل قفزه استنتاجيه يفسر بيها النتائج اللي هو شافها. ليبت قال ان ما دام الاشاره اللي ظهرت في المخ دي
كانت قبل الحركه، يبقى ده معناه ان السبب في الحركه هو نشاط المخ والتفاعلات الكيميائيه اللي فيه، ويبقى كده مفيش حاجه بقى اسمها ولا اراده ولا وعي ولا اي كلام من ده. طب ما الراجل اهو بيقول لك ان مفيش حاجه اسمها ولا وعي ولا اراده، امال انت بتقول لي ليه ان التجربه ما اثبتتش عكس اللي انت بتقوله؟ اتقل عليا بقى، انت هتفضل متسرع كده لحد امتى؟ بالنسبه للتجربه نفسها فانا ما عنديش اي مشكله معاها على فكره، لكن المشكله في التفسير اللي ليبت فسر بيه التجربه. والمشكله اللي وقع فيها ليبت هي حاجتين. اول حاجه انه كان بيتابع نشاط المخ قبل قرار الشخص انه يتحرك بس. طيب بالنسبه لو شخص قرر انه ما يتحركش، هل الاشاره اللي ليبت بيقول انها السبب في الحركه هي كمان هتختفي ومش هتظهر؟ ده اول سؤال، ودي حاجه ليبت ما اختبرهاش في التجربه بتاعته. المشكله الثانيه هي ان في نوعين من العلاقات اللي بتربط ما بين الحاجات. اول نوع اللي هو العلاقه السببيه او الكوزيشن، يعني في حاجه معينه لما بتحصل بتبقى السبب ان حاجه تانية تحصل بعدها. وفي نوع تاني اللي هو الكورليشن او العلاقه التصاحبيه، يعني في حاجه لما بتحصل بتبقى مصاحبه لحاجه تانية في نفس الوقت بس مش سبب ليها. يعني مثلا لما اقول ان كل ما باجي اقرا بفتح النور، دي كده كورليشن، لان موضوع ان افتح النور مش هو السبب في القرايه، يعني حتى لو ده بيحصل قبلها بس انا ممكن برضو افتح النور وما اقراش مثلا. عكس مثلا لما اجي اقول ان كل ما بفتح النور بدوس على المفتاح بتاع الكهرباء، هنا دي علاقه سببيه لان المفتاح هو السبب في ان الكهرباء توصل لللمبه وبالتالي تشتغل. طيب ازاي اقدر بقى افرق ما بين الاثنين؟ هنا بقى ديفيد بابينو جاوب على السؤال ده وقال لك عشان نقول على حاجه ان هي سبب في حاجه تانية يبقى لازم يكون في بينهم تلازم. يعني ايه؟ يعني كل ما يحصل الف لازم يحصل باء، انما لو في مرات الف بيحصل من غير ما بيجي بعده باء يبقى ساعتها باء مش نتيجه ضروريه لالف. طيب بالنسبه بقى لتجربه ليبت، هي انهي نوع فيهم؟ هل هي كوزيشن ولا كورليشن؟ هل نشاط المخ هو السبب في الاراده بتاعه الحركه ولا كان بس بيبقى مصاحب للاراده دي؟ ده هيرجعنا تاني للنقطه الاولانيه اللي اتكلمنا فيها. هل ليبت شاف نشاط المخ قبل قرار الحركه وقبل قرار عدم الحركه وقارن ما بينهم، بحيث لو نشاط المخ ده بيحصل في حاله الحركه بس يبقى ده بيقول لنا ان افعالنا نتيجه الكيمياء بتاعه مخنا مش اكتر؟ لا ده ما حصلش، وده معناه اننا ما نقدرش نثق في الاستنتاجات بتاعه ليبت الا لما نشوف باقي الصوره. وعشان كده في فريق بحثي عاد التجربه تاني سنه 2010 بس المره دي قارن ما بين نشاط المخ قبل ما الشخص يقرر انه يتحرك ونشاط المخ لو الشخص قرر انه ما يتحركش. والمفاجاه بقى جس وات، بالظبط كده في الحالتين بتظهر اشاره في المخ، والاشاره اللي بتظهر في حاله الحركه حتى مش اقوى من الاشاره اللي بتظهر لو مفيش حركه. وده اللي خلاهم يقولوا ان الاستنتاج بتاع ليبت كان غلط، وان ده خطا علمي هو وقع فيه، وان النشاط بتاع المخ مش هو السبب في الاراده بتاعتنا ولا هو اللي بيجبرنا نختار ايه وما نختارش ايه. وده معناه ان الوعي والاراده حاجه والتفاعلات الماديه حاجه تانية. فمعلش اي حد كان معتمد على التجربه دي عشان يقول ان احنا ما عندناش حريه اراده وكده يعني هارد لك. وعادي يعني يا جماعه خلوا عندكم اخلاق رياضيه. وصحيح بالمناسبه يعني بمناسبه الاخلاق وكده، الاخلاق في حد ذاتها بتعكس حريه الاراده وبتثبت انها لا يمكن تكون هي كمان نتيجه الماده او الطبيعه. الماده مثلا بتمشي على قوانين ثابته، اي ميه في الدنيا هتلاقيها بتغلي عند درجه حراره 100، لكن اخلاق الناس مش كده. الناس مش نسخ من بعض، مش بيتصرفوا بنفس الطريقه ولا عندهم نفس المستوى من الاخلاق، لا الموضوع مختلف تماما، وما هياش حاجه انت مجبر عليها انك تكون انسان عندك اخلاق. الموضوع كله راجع لحريه الاراده والاختيار بتاعتك. الاخلاق نفسها مش حاجه ماديه، مش حاجه تقدر تدوقها او تشوفها او تشمها، على عكس الطبيعه او الماده اللي بنقدر نحس بيها بالحواس بتاعتنا. وغير انها مش حاجه ماديه ولا حاجه انت بتعملها بدون ارادتك، السؤال هنا مين اللي حط القوانين بتاعت الاخلاق؟ مين اللي قال ان الصدق حاجه كويسه وان الكذب حاجه وحشه؟ مين اللي قال ان اخلاق زي الشجاعه والامانه والكرم كلها اخلاق ايجابيه؟ لو فكرنا كده شويه في الاجابه هنلاقي ان عمرها ما ينفع تكون الماده ولا الطبيعه. اذا كان الموضوع عباره عن ماده بس، ايه اللي يخلي خلق زي الايثار حاجه كويسه؟ اذا كانت الطبيعه كلها مبنيه على الصراع زي ما بيقولوا لنا، وان البقاء للاقوى، وان كل كائن بيحاول ياخد اقصى مصلحه ليه ولو على حساب الكائنات التانيه، يبقى منين بقى يجي خلق زي الإيثار اللي الناس بتضحي فيه عشان غيرها؟ منين يجي خلق زي الشجاعة اللي ممكن يكلفك حياتك لو كان مفيش حاجة غير الطبيعة اللي كل هدفها الصراع عشان حاجة واحدة بس اللي هي البقاء؟ إذا كان الغش ممكن يحقق مكاسب أكتر من الأمانة، وإذا كان الكذب ممكن يجمل صورتك أكتر من الصدق، وإذا كانت الخيانة ممكن تخليك تستمتع ولو على حساب غيرك، إذا كانت السرقة طريقة سريعة للغنى غير العفة، يبقى الأخلاق دي كلها اللي هي مش حاجة مادية أصلا، إزاي تكون نتيجة للطبيعة أو المادة اللي مش بتدور غير على بقائها هي وبتصارع الكون كله عشان مصلحتها؟ ده بيقول بقى إن ما دام في قانون بيحكم الأخلاق وإن القانون ده مش قانون مادي ولا يمكن يكون نتيجة الطبيعة، يبقى لازم في حد هو اللي حط القانون ده وهو اللي ادى المعنى للأخلاق دي، ومن غير وجوده كان هيبقى مستحيل ان يبقى فيه اي تصرف له اي قيمه. مش هيبقى فيه بقى حاجه اصلا اسمها خير وشر، هتبقى مجرد كائنات بتتصارع من غير اي هدف غير ان هي تفضل عايشه
وخلاص ولو على حساب غيرها. فوجود الاخلاق اللي هي اصلا بتعكس حريه الاراده اللي هي جايه من الوعي اللي هو اصلا مش حاجه ماديه، كلها بتقول ان الماده لا يمكن تكون هي كل حاجه، الماده اللي لا يمكن تفصل ما بين حاجتين وتقول ان ده صح وده غلط، وان لازم يكون في سبب مش مادي ورا وجود الوعي والاراده والاخلاق. وده من الادله العلميه اللي بتقول لنا اننا مش مجرد نتيجه لشويه تفاعلات كيميائيه وقوانين فيزيائيه، في حد ادانا حريه اراده عشان نختار بيها، في حد شرع قوانين للاخلاق وخلى منها الكويس والوحش، والحد ده مش بتحكمه قوانين الماده ولا الطبيعه ولا هو جزء منها. واي حد بيحاول يقنع نفسه انه ما عندهوش حريه اراده وانه بيتصرف نتيجه الكيمياء بس بتاعت مخه وانه مقيد بيها، يبقى بيحاول يفضل جوه الكهف اللي هو عايش فيه وما اداش نفسه فرصه يبص على الحقيقه. يمكن يلاقيها لما يفك القيود بتاعت الكيمياء بتاعت مخه قبل ما يفك القيود اللي هو مربوط بيها في الكهف بتاعه، ويكتشف ان عنده حريه اراده فعلا، وانه مش مجبر على الموقف اللي هو مؤمن بيه دلوقتي، وانه يقدر يختار مره تانية الحاجه اللي هو شايفها صح بمحض ارادته. وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقه النهارده. بفكركم ميعادنا الجمعه بعد اللي جايه ان شاء الله الساعه 8 بالليل. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للفيديو اذا عجبكم المحتوى، ولحد ما نبسطها المره الجايه ان شاء الله استودعكم الله. سلام. لو في أسئلة شغلة دماغك ما تقولي أبسطها لك، في حاجات في الدين مش جاية معاك استنى هظبطها لك، فاكس ممنوع وسؤال مرفوض ومفيش إجابات لسؤالك، طول ما في بالك تفهم دينك.